عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير واحوالكم طيبه ان شاء الله. المهم كيف ما كتشوفوا معايا اليوم غادي نحضر لكم واحد كيكه الحامض او الليمون اللي كتجي زوينه وسهله ومكونات بسيطه. كنتمنى تجربوها. ودابا غادي ندوزو المقادير وطريقه التحضير. المهم كيف ما كتشوفوا معايا غادي نحتاجو 160 غرام ديال الدقيق الابيض، غادي نحتاجو 2 حبات ديال البيض، غادي نحتاجو 150 غرام ديال السكر، غادي نحتاجو 60 ملي ديال عصير الحامض او الليمون. انا هنا خديت حبه عصرتها، خرجت لي هاد الكميه تبارك الله في الماء. غادي نضيفو ليه 70 ملي ديال الزيت، غادي نضيفو نكهه الفانيلا بودر سكر فانيلا، وغادي ناخدو قشور ديال الحامضه وحده، وغادي عندي هنا 8 غرام ديال خميره الحلوى. دابا نبداو بسم الله. اول حاجه نجيب واحد الاناء اللي غادي نخلط فيه المكونات. ده بسم الله. عندي البيض، عندي حجم متوسط، ضفت ليه 150 غرام ديال السكر تقريبا كاس العنبه، وغادي نحرك المكون البيض مع السكر حتى تذوب لي ديك السنيده. ودابا غادي نضيف ليه الحامض او الليمون. تبارك الله، بما اننا يعني في هذا الوقت يعني الحامض موجود ورخيص تبارك الله شبعان ما. كيف ما كتشوفوا دابا ضفت الزيت، غادي نضيف نص معلقه صغيره ديال السكر فانيلا، وغادي نضيف قشور ديال الحامضه كيف ما كتشوفوا. وما نساوش قبصه الملح، اللي الملح ضروري الانسان يديرها باش يصحح هاد المذاق او الذوق. غادي نخلطهم مزيان. دابا غادي نبدا نضيف الدقيق بالتدريج. انا هنا استعملت 160 غرام ديال الدقيق الابيض او الفورس. المهم كيف ما ديما الدقيق حسب الخليط، ولكن هذه مقادير مضبوطه. غادي نحط لكم في صندوق الوصف بالجرام كيف ما كتشوفوا. دابا غادي نضيف خميره الحلوى. انا هنايا عندي 8 غرام، وغادي نخلطها مزيان. كيف ما قلت لكم حتى تحصلي على هذا القوام تكون جاريه شويه، ما تكونش خاطره، باش كي كتجي خفيفه وزوينه. انا هنايا خدمتها بالضرب اليدوي، تقدري تخدميها بالضرب الكهربائي اللي بغيتي. انا خديت هنا هذا المول الطويل، تقدري ديرها في اي مول بغيتي. درتو بشويه الزبده ورشيتو بشويه الدقيق. ودابا غادي نخوي فيه الكيكه ديالي. ديما الكيكه تهزي الفوق باش يخرج منها داك الهواء. من بعد ما خويتها كامله، دابا انا ديجا شعلت الفران غير من التحت، نار مهيله يعني خفيفه. دابا غادي ندخلها الفران نخلطها على خاطرها ونتلاقاو في الشكل النهائي ديالها. دابا غادي ناخذ واحد السيرو للتزيين او باش غادي نزينها. عندي هنايا تقريبا 2 معالق كبار ديال السكر كلاصي او بودره ديال السكر. غادي نضيف لها تقريبا 2 معالق ديال عصير الحامض او الليمون كيف ما كتشوفوا. انا هنا غادي نزين بها الكيك، وغادي نحركها مزيان حتى نحصل على شكل كريمي. انا هنا درت غير شويه، الا بغيتي يعني زينيها كامله تقدري تضاعفي الكميه ديال السكر والحامض. ودابا كيف ما كتشوفوا معايا بعد ما طابت لي الكيكه، صراحه انايا نسيتها في الفران، تحمرات لي شويه، مي معليش يعني ما تحرقاتش ليا غير تحمرات. المهم حاولوا تردوا البال مع الفران. ودابا ندوزو الشكل النهائي ديال الكيكه ديالنا. كيف ما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل النهائي ديال الكيكه بعد ما زينتها بداك السكر بودره مع الحامض او الصلصه كيف ما كتشوفوا، وحطيت عليها طروفات الحامض النعناع. يعني التزيين كيبقى اختياري. كنتمنى تجربوها. المهم كيف ما كتشوفوا كيف ما قلت لكم انا تحمرت ليا واحد شويه، مي معليش المهم ما تحرقاتش. حاولوا تردوا البال الفران مزيان خصوصا يعني الكيك. المهم كيف ما كتشوفوا معايا الشكل ديالها صراحه كتجي زوينه وكتجي رطبه مقطنه ولذيذه صراحه. كنتمنى تجربوها وما غاديش تندموا.
كيف ما شفتوا انا زينتها بهداك السكر والحامض، درتو على شكل خطوط. ودابا غادي نقطع معكم طريف تشوفوها كيفاش جات من الداخل. صراحه كتجي زوينه. المهم هنا بقى عندي شويه سخونه، بقى ما برداتش يعني، بردات مزيان. شوفوا كيفاش كتجي رطبه ومقطنه صراحه، وكتجي زوينه ولذيذه. كنتمنى تجربوها، وما تنساوش دعموني بتعليق ولايك واشتراك للفيديو. الى اللقاء في فيديو جديد، وكنتمنى تعجبكم الوصفه.